فريد من صغرو هو كيحماق على الطوموبيلات. الهدف ديالو في الحياة كان هو غير يخدم ويشري طوموبيله جديدة كتشعل. فريد كبار وخدم، ودابا مستعد انه يدخل القفص امتلاك طوموبيله احلامه. قلب في les sites web الماركات كاملين حتى لقى سعيدة الحظ في الموقع ديال رونو، واحد الميغان غزاله، طوموبيله ديال الزمان. اللي عجبو عند غونو هو انه كاع المعلومات واجدو بينا في le site، حتى من ال simulation ديال شحال غادي تقام على العروسة الطوموبيل. هذاك ال simulateur اللي في le site جا غير بحال شي commercial ديال غونو جالس معاه في الصالون ديالو. ملي اختار الميغان دخل فريد شحال عنده ديال التسبيق والمدة ديال الكريدي اللي بغا، وال commercial ديالو اقترح عليه احسن عروض التمويل اللي تناسبو، بتكاليف الملف ولا بلاش، بالفائدة ولا بلاش، يقدر يزيد عليها تكاليف الصيانة ولا بلاش. يعني كل الحلول متوفرة، خاصو غير توكل على الله ويختار على حساب الظروف ديالو. اختار فريد الكريدي اللي يناسبو وصيفط راسو l'offre commerciale في ال mail ديالو. الغد ليه فريد imprima ديك l'offre commerciale ومشى بها عند اقرب وكالة ديال غونو، وراها ال commercial ديال غونو في الوكالة اللي فهم الاحتياجات ديال فريد ودار مع اللازم. وهكذا بدات قصة فريد ولا الميغان ديالو. النهاية ولا البداية.